السلام عليكم، معكم دايلر، مقطع جديد. رجعت لكم ب vlog بدون هدف، اخر vlog بدون هدف. قلتوا لي دايلر اخيرا رجع ال prime حق دايلر، دايلر رجع نفس دايلر القديم، دايلر وين كنت؟ عشان كذا يا جماعة من اليوم ورايح راح ابدا اصور فلوجات بدون هدف. المهم يا جماعه، اليوم هو يوم السبت، واللي يميز يوم السبت انه ما في شيء يميز يوم السبت، لان يوم السبت نفس اي يوم ثاني. ولكن اليوم انا قررت اني اشتري حيوان اليف للبيت، ولا مو بدر. ما ادري يا جماعه، قطاوتي لسه ما جت من دبي واحس بالوحده، انا في بيت ثلاث ادوار لحالي. المهم في vlog اليوم راح يكون vlog بدون هدف، بنروح نشتري حيوان اليف، بنشتري الات موسيقية وبصور كل شيء. مشينا يا جماعة. في احتمالية نشتري بط، ايش رايكم نخلي نافورة مليانة بط؟ ما ادري، احس انه بيكون شيء جميل. ما فيش حاجة تيجي كده، ارجع حبيبي كده وارجع زي زمان. هذا فريقي اللي داعس من الاهلي الاسبوع اللي راح. حلو، جبت العيد وحركت التيشيرت، يلا مو مشكلة، اصلا موسم صفري. لا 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 لا. بدر، ايش رايك نسوي بودكاست كذا؟ هنا بودكاست، نحط مايكات ونجيب، نستضيف ضيوف، نجيب ابو الفدا، حسون البارقي، مين بنجيب بعد؟ ولازم نجيب ابو التي، ابو التي الاهلاوي، ابو التي لازم نجيبه. مين بعد؟ مصعب. اي مصعب، نبغى نستضيفك في بودكاستنا، يعني بودكاستنا تنورنا. انتم بدر راح يكون بينكم حوار جدا قوي صراحه. هذا قلب ولا برجر؟ يا جماعة، سيارة بدر معروضة للبيع، مو على أي منصة، ولكن في رقم تواصل تحت في الكومنتات. حبيبي، هذه الملاك. ملاك مين ذي؟ ملاك. هذه الكاتشبيط. اسمع اسمع الصوت. بس لا ينفجر المكيف. بدر، سيارتك موديل كم؟ 16. 16؟ احسه موديل 20. المهم يا جماعة، اي احد مهتم او اي احد كويتي مهتم، رقم التواصل تحت في الكومنتات. والله اللي ياخذها يفهم يفهم، انصحكم فيها يا شباب. يا جماعة، بالرياض شاري سيارة كشف. يعني الشكوى والله ما لقيت الا هي، ما لقيت الحديد خلص. عادي، في الانترا، في كامري. يلا يلا حركنا، انا قاعد اموع. يعني هذه يعني حر وسيارة حمراء. متى شفتها هذه بالرياض؟ ما هنا ما حد يشتريها بالرياض، تشتريها في سان دييغو، تشتريها لا حول ولا قوة الا بالله. ما عليك، تضمن اضمن. المهم يا جماعة، اي احد مهتم، السومة 20000. اذا عنده بدل اخ موديل السنة تم. لا حول ولا قوة الا بالله. okay يا جماعة، رحت محل الجيتارات، ما حبيت اصور لان في ناس، واشتريت ukulele. اليوم تجيكم سهرة ukulele. المهم الحين احنا في محل اسمه جنانطة جنانطة. المهم مشينا، اتمنى اني ما اطلع بحيوان. كافي ذا. الله يمشي كعاب البيت. منور دايلر منور. حاليا انا وبدر اخذنا break من البحث على حيوان، جينا نتغدى، لان انا بصراحة ما ابغى اشتري قطو، ابغى اتبنى. في كثير قطاوه مرميين. ثعلب. ثعلب يا المكار انت. خذ لك ذيب. انا ذيب. انا اخذ لك ذيب ثاني كذا صغير تخبيه ما يكفى. ليش ما تاخذ قطو؟ دقيقة يا جماعة، بوتره بحط الكاميرا عليه وما بوقف. يقول لك القطو اللي يشبه الثعلب، عرفت شو اسمه؟ القطو البري، شيء زي كذا. والله انا انصحك فيه، يعني هاي قيمته ذيك الله عنده، عرفت اللي عنده اذان الطير ذيك. okay، هذا بدا ياكل، والله قلة ادب هذه. بصور لهم اكلك يا شباب، ترى قاعد ياكل عدس. دقيقة، دائما الحين قاعدين المطعم، شوف ايش بتسمي قطوك الجديد؟ دقيقة خليني افكر. انا بعطيه اسم، انا بسميه على حسي زد، ايش رايك؟ المهم يا جماعة، هذا بيت قلب مطعم شعبي. بيت شعبي حول البيت الكافيه. يا باخ، شوفوا البامية، ناقص شوية تمن، اوه الحموليات. زين، هذا اللقمة اللقمة، بعدين بنكتم، بعدين شوي لحم، بعدين قفل زين. okay يا جماعة، تقييمي للمطعم 10 من 10. نعم يا جماعة، top 3 افضل المطاعم اللي اكلت فيها بالرياض، رغم اني كذا دخلت عليه فجأة. اسم المطعم كشتة، مو باعلان ولكن جميل ويستاهل التجربة. بس قبل لا نمشي، شغل لي اغنية على ذوقك. ما عليك، عندي الموضوع. إذا جيتني تختفي ضيقتي ولو دروبي بطيب المنى، إذا جيتني تختفي ضيقتي. أنا وش رجعني الرياض؟ الحياة أصبحت شيء. للاسف يا جماعة، بعد البحث والبحث والبحث عن قطة للتبني ما حصلنا. يعني انا بجلس اعيش هنا بهذا البيت ثلاث ادوار لحالي، ما في احد معاي، ما في معزز. موجوع قلبي والتعب. ايش هالعيشه؟ حصلت قطو يا جماعه، بس قال لي صاحب المحل انه جت واحدة شالتها قبل 10 دقائق، انت متاخر. بس ما تدرون اني ضربتها وشلت منها القطو. يا جماعة، شوفوا قطوي الجديد، شوفوا قطوي الجديد، هذا برونو يا جماعه. برونو، يلا جاهز تستكشف؟ هذا بيتك الجديد. انا بابا. هذا الملحق حقك، انت من اليوم رايح تشجع اليونايتد. تعال برونو، برونو، ولد. تعال، لما اقول لك ولد تجي. استكشف يلا. حب المصور. ايوه ولد، ولد. بونا، come come. دلوع، انت دلوعي، انت دلوعي. تبي تستكشف؟ بيستكشف. Come here. تتعود تتعود، ادري بيت كبير ولخمه، بس تعال. حلو، هاي بدايتها. ها، اشرطه، تلفزيون، ايش بعد؟ هذا بيتك؟ بنا بنا. Wow برونو، wow. Again again. Hey برونو، good boy cutie. يا جماعة من اليوم رايح هذا قطوي الجديد، على بال ما يجون باقي القطار. اتوقع دوم. Okay. اليوم يا جماعة عزمني واحد من العيال شقته على الغداء وكذا، فيب استنى الاسانسير. كيف حالك بدر؟ كويس؟ يبي لي اسانسير والله بالبيت. لا نطيح نطيح. لا نطيح صح. عازمنا على الغداء خويي وما ادري وشو نتغدى، بس انا جوعان. هلا هلا welcome. يا انا غلطان شكلي. لا لا، عبد الرحمن نافع. اهلا اهلا اهلا، شو الاخبار؟ شو تسوي؟ يا ساتر، يا تفضل. حياك، حياك. تفضل تفضل. اهلا، كيفكم؟ طبعا يا جماعة انا وعبد الرحمن عشرة عمر، كم صار لنا نعرف بعض؟ اوه، من الساعتين الظهر. اليوم فعليا يا جماعة اول لقاء لي انا إيه ودايلر. اصحاب الكترونيين احنا. Yes. نعم. صرنا واقعيين. والحين احنا في بيته، وانا على طول صورت قلت له اني انا بجيح، بس هو ما شاف الرسالة مبدئيا. لا لا لا، ما شفت الرسالة وعادي يعني، you can. حياكم الله، تعال. طبعا يا جماعة fun fact، انا وعبد الرحمن جيران. ايوه. جيران. هذا اكثر شيء يصنع. نعم. المهم بنتغدى ونرجع لكم. يا جماعة عبد الرحمن صعد فوق، والله يعني بيته جميل. تتوقع يعطيني غرفة؟ بس لي غرفة لي انا، انت ماني داخل. انه هو اصلا دائما مشغول بالمسلسلات وكذا، البيت فاضي، يقول انا بعتني هنا. المهم ما عليه، استناني استناني، بعرض عليه فكرة مشروع. كيفك في البلياردو؟ والله مجنون سيء، بس عندي موضوع اهم من البتاع. وش؟ موضوع جدا مهم يمكن يغير الميزانية. نعم. ايش رايك انا وانت نفتح clan؟ نفتح clan. ايه. Clan. Clan. يوتيوب كذا. إيه. وش نسميه؟ وش لك بالمسلسلات؟ خلك صح. يوتيوب ترى داخل اكثر. شو نقدم؟ اي شيء. حلو حلو. عندك اعضاء مخك ودك. عندي انا توي فاتح شركة، في شركة عبد الرحمن نافع للمواهب والافكار. لا لا، ما ما نبي. تبغى. ما نبي. نقدر بس نسوي. بنسوي ان شاء الله clan. اتخيل ال clan اللي انت بتكون فيه إيه. بيكون فيه بس انت. انا وانت. يا. انا وانت إيه. لا ممكن، لا بس ممكن اكون انا مصور. يعني ما عازف. تطلع معي أنت؟ عازف كمحتوى. محتوى ما بتطلع معي؟ ما ادري، انت قوي بالمحتوى. المهم عندكم دور اي شيء مسلسل جاي كومبارس؟ في شقه اللي قدام دورين. دور لا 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 دور. لا، دور تمثيل. يا ليل ذا النشبة. لا لا لا، 10 2 3 4. انت تبغى 10 لا 10 أيوة. 4. بس حطوني في بالكم يعني. ايش ممكن يعني بشهر ترى اقدر اسوي نفس اللي انت سويته. حتنزل تدسه. ترى اقدر اسوي نفس اللي انت سويته. اقوم امثل الحين. لا، لا، لا لا، اقوم من من حشمنا حشمنا. حشمنا حشمناه وانت عدى علينا وطينا على رقبته. إيه. انا اتوقع إيه. فعلا. إيه. والله مو مجامل. يمكن لو انت صرت ممثل إيه. بدل رابر. أيوة. يعني في فترة صامولي. إيه. كنت بتكون. كنت؟ ليش كنت؟ في وقت. انت كذا للحين. انت قاعد كذا تغلط علي. للحين في وقت. عموما عبد الرحمن انا لا اعرف الحركات هذه لا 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 انا لا، وش تمشي؟ لا امشي والله. لا دايلر، لا انا اقصد في وقت انك تصير ممثل من زمان. لا. الحين موهبتك في الراب ولا لا لا شوف يا دايلر ايش دعوه؟ يجمعنا الكادر. فجأة احنا في جدة. جراند زي جراند. الله يرزقكم جميعا، جميع من يتابع هذا المقطع بيت البحر. والله تقول جراند. تذكر التحية. شوفوا يا جماعة، خلاص ماني براجع الرياض، أنا هنا، اللي يبيني يجيني. Yep yep. يا جماعة ركبنا ابو فهد معنا، اوريه جدة، احنا قاعد نمشي شويش علشان المحتوى. هنا يا جماعة عندنا البحر زي ما انتم شايفين، وبس هذه جدة يا جماعة، جدة كذا بحر وبحر ولا كيف؟ بس والله هذا محتوى، ما عندي محتوى يا جماعة، صور معاك. انا صديقي اليوم بعنوان البحر. جذبني ما شفت مثله، قلب عقلي عقل. طبعا يا جماعة عندنا الكل يكتب 5 ما شاء الله تعالى، ولا زيرو شلون لا حد يكتب كلهم. عندنا هنا jet ski معروض للبيع حاليا، بدا السوم على 15,000 ريال. المهم يا جماعة كذا يكون خلص يومنا. هذا طبعا ال jet ski زي ما انتم شايفين، ما في شيء ولا خدوش ولا اي شيء، كذا ننظف رجولك. بس يا جماعة هذا كان vlog اليوم. امزح لسه ما خلصت. وانا راكب ال jet ski كان في 5 شابات يبون رقمي يبون رقمي يبون رقمي، قلت لهم لا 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 لا، مدام المدام المدام، فسويت طشرتهم. اقول لك طاهر القلب نقي. زبدة بنات عن الاحراجات ترى ما ينفع. يلا تبي شيء؟ امان الله. وش فيك انهبلت؟ okay يا جماعة اليوم اليوم الثاني في جدة، قاعد نستنى الشباب يا جماعة، الزحمة وضيق. ناخذ لنا حمضيات، والله لازم يسوي لي sponsor، احس كذا I'm gonna save up a lot of money. حمضيات؟ هذا طعمه مو حلو. نفس الطعم. no no مو نفس الطعم. عموما تبي طفاحات؟ تبي لك طفاحات عشان ما تغرق؟ وش ذا؟ ايه والله مستحيل واحد يشرب هذا، عشان كذا باخذه. اجيب لك ذي؟ قاعد تنفخ. لا نجيب كراسي؟ اي صح نبي شبشب، ولا اجيب هذا عشان اغطس. جيب ذا عشان تغطس، بس ليه ب 60؟ ولا نجيب فرشه؟ ليش لا؟ وين؟ اهلا ابشر عيوني لك. تمام يعطيك العافية. جيب لك ذي عباد قاعد تحفر. انها بيبي بامبولينا. طيب هذا يا ولد ينفع لك، خذه ال shorting. تبي الشبشب هذا؟ ايه تطلع؟ سلم على ال vlog. السلام عليكم. السلام عليكم. طيب نعال وش صار؟ وش اي واحد؟ ابغى نعال ابو اصبع. جيب اي شيء يا رجال. هاي اي مقاس؟ لا صغير. نجيب سجادة؟ سجادة عشان نتكي عليها. جيب لك ذي الحلزونه. الحمد لله بخير. ايوه لابد مقبول. بدر ناخذ B-roll كأن احنا مشغولين قاعد نتكلم مع بعض، okay؟ يلا. ما حد يتكلم كذا غير انت. يا ما قد مدرب تكلم عادي. المهم ايش رايك بالاقتصاد؟ بيئة رياضية. البيئة الرياضية. إيه، حلو. نعم بس عدم دعم نادي الشباب. ليش؟ هذا موضوع انا ما لي علاقة فيه، نقفل ال vlog. بسم الله. إذا جيتني تختفي ضيقتي ولو دروب.